لو عندك بقعة زيت اكل بقى زي ديت نشفت كده في اللبس اللي عندك واتغسل ونشف وبرضه لقيتها زي ما هي، بالفيديو ده هقول لك هتطلعها ازاي باسهل ما يمكن. يلا بينا. هنجيب كوبايه او اي حاجه وهنفضي فيها شويه ميه سخنين، وهاخد كام نقطه كده واحطها مكان بقع الزيت دي واحاول انشفها عشان تصدق ان دي فعلا بقعه زيت. عبال المكوى بقى ما تنشف الميه ديت هنجيب شويه خل ونحطهم على شويه الميه اللي احنا حطيناها. هنضيف للميه والخل دول شويه كلوريكس الوان، اي كلوريكس الوان انت بتستخدمه عندك في البيت. اهم حاجه بقى هنضيف للخلطه ديت شويه ميه اكسجين، ودول هتلاقوهم موجودين اي صيدليه، وسعر العبوه ديت 10 جنيه. هنفضي بالظبط كده يجي ربعها. هنبدا بقى نقلب الخلطه دي وناخد كده منها بفرشه سنان، ونبدا نحط مكان البقعه وندعكها كده بالراحه. بقع الزيت عندي في المغسله من اسهل البقع اللي احنا بنطلعها من الملابس، لان الغسالات اللي عندي حاجه اسمها دراي كلين، ودي بتشتغل بماده اسمها سولوفنت، وده سعر البرميل فيها ال 1000 كيلو بيوصل ل 24000 جنيه. وللاسف الماده دي ما ينفعش تشتغل على غسالات عاديه، لانها بتحتاج مكن يحول الماده دي من سائله للماده بخار. فانا بحاول على قد ما اقدر ان انا اجيب لك خلطات او اجيب لك حاجه تطلع